مرحبا بكم معنا قناة الخبير. اليوم عندنا فيديو جديد، واليوم هذا الفيديو اللي كيدوي على بالضبط ال routeur ديال ال fibre optique ديال اورانج اللي فيه الويفي 6 اللي غادي نديرو له التحويل ديالو كيف تقدر تخدم به point d'accès. المهم هو هذا الروتور الشكل ديالو كما كيبان لكم، حنا غنوريكم الكرتونه ديالو. المهم كيجي فحال هكا، ال référence ديالو الاخوان راه هي هذه، ولا بالاخص نقدروا نقولوا الموديل ديالو راه هو هذا كما كتشوفوا ZXHNF 6600 P. صراحة هذا parmi احسن les points d'accès اللي خدمنا بهم حاليا. غير هو هذا الاخوان الناس ديال ال partage مع الجيران اللي عندهم مثلا القضية، حيت ما فيهش ال WAN كما كتشوفوا الاخوان، راه ما فيهش ال WAN. المهم هذا الا كنتي انت مثلا عندك دارك كدا شي حاجة خفيفة، يعني point d'accès غير لدارك، واحد البيت ما كيوصلكش، عندك deux étages trois étages، خدم بهذا. الا كنتي اخويا انت مبارطاجي مع الجيران ربعة خمسة الجيران، هذا راه ما خدامش. غادي نعطيوكم الاخوان حلول. المهم من ناحية ال box كيفاش كيجي، راه هو هذا كيجي مع ال câble d'alimentation، واللي بغى الاخوان راه متوفر عندنا، دوز عندنا ال privé ان شاء الله، راه ثمن معقول، احسن point d'accès. من ناحية الاخوان هذا راه الثمن ديالو ناقص، علاش؟ حيت كيخرج مع la fibre optique ديال اورانج. المهم لا داعي ندخلوا في التفاصيل، راه صراحة احسن point d'accès في الفئة ديالو. حتى من ناحية الفئة السعرية راه لا بغينا نفس ال qualité ديالو ونفس ال caractéristiques وداكشي كامل، راه الاخوان minimum غندويو على واحد 600 700 درهم، هو كتاخذو باقل من ذلك الثمن بكثير. وراه الناس اللي غادي تجربوا راه sur place، راه اللي كيجي ياخذو كيتيستي كيقول لك راه تبارك الله. راه كندويو الاخوان راه surtout من ناحية ديال راه كيكوفري واحد la zone كبيرة في الدار، donc راه ماشي غير 2 متر ولا 3. راه صراحة هذا راه من احسن les routeurs في la fibre كامل اللي كيعطي la zone كبير، يعني كيوصل لك البيوت البعاد وداك الشيء كامل، ما كتلقاش فيه هاد المشاكل. المهم الاخوان اول حاجة دابا حنا غادي ندخلوا الطريقة، غادي ندخلوا معنا لل PC، غنشوفوا الطريقة ديال la configuration ديالو كيفاش نحولوا من ال point d'accès من روتور ديال ال fibre لل point d'accès. طريقه راه ساهله وبسيطة. اول حاجة كنديروها كنشعلوا الروتور ديالنا، كيشعل، كتركب ال adaptateur ديالك هنا، كتشعلو ها ال prise ديالو، كتشعل هذه راهي ال on off. هنا ال reset، انا غندور عليها الاخوان باش تعرفوا ال reset. اهم حاجة واول حاجة قبل ما نديرو la configuration ولا والو، غنشعلو غندير له ال reset، كنبقى بارك على هذه واحد 10 ديال les secondes حتى 30 ثانية، حتى غتبقى بارك تيطفاو ويشعلوا هاد الضواو اللي كاينين هنا. حنا كندويو هاد ال F هنا راه فيه جوج ديال les versions، راه كاين هذا ديال ال fibre اورانج، وكاين هذا اللي متوفر اللي l'emballage ديال الشركة ديالو، ها هو كيفاش كيجي. الناس راه ما عمرك كتمشي تكوموندي هذا باش تخدم به point d'accès حتى هذا ديال الناس ديال ال fibre، ولكن راه هذا متوفر، كاين اللي كيلقاه على حساب ال version ديال الاتصالات، راه نفس l'emballage كيختلف غير الديكور، هذاك راه personnalisé على وديت اورانج، وهذا راه ماشي personnalisé، راه ديال الاتصالات وانوي كيخدموا بهذاك l'emballage ديال ZTE. حنا دابا غنديروا ال config ديال هاد ال version، عاد نمشيو لل version ديال الاتصالات اللي كتخدم في اتصالات وانوي، نديروا لها حتى ال config من بعد. من ناحية هاد ZTE راه فيه جوج ديال les versions حتى هو ديال اورانج، كاين اللي غيخدم له الطريقة، الا ما خدماتش لك الطريقة اللي غنتبعوها في هذا الفيديو، راه غتلقى في ال description الطريقة ديال الفيديو ديال اللي ما غيتخدمش له بهذه الطريقة، اللي ما يدخلش له ال support، راه كاين واحد المشكل في les logins. حنا راه غادي نوفروا لكم يعني طرق بجوج. المهم خدموا الطريقة الاولى. اول حاجة هنا شنو غناخذوا من هاد ال ticket؟ سواء تقدر تكونيكتا بال wifi les sans fil، سواء دير له الكابل، هو من الاحسن دير الكابل. المهم الاخوان كما شفتوا دابا جينا لل PC، دابا حنا غادي ندخلوا لديك ال ticket اللي كتكون في الظهر ديال الروتور كما كتلاحظوا هنا في الشاشة. اول معلومة غادي ناخذوها من هاد ال ticket اللي normalement في كاع les tickets كتكون، هنا راه ما دايرينهاش، اللي هي ال IP adresse ديال هاد الروتور هذا. يعني ال IP adresse كما كتشوفوا هنا ما كايناش، mais ماشي شي مشكل كبير هذا. المهم ال IP adresse غنخليها لكم في ال description. حنا غندخلوا دابا نكتبوها اللي هي هذه، انا غنكتب لكم هنايا 192.168.11.1، كتبها فحال هكا في ال barre de recherche ديالك. الاخوان من ناحية الطريقة راه بحال في التليفون بحال في ال PC، راه ما كيكونش اختلاف من هاد الناحية الاخوان. donc خدمتي بالتليفون خدمتي بال PC فحال فحال، كتجي كتكتب كدير entrée. المهم انا هنا مع déjà كنت داخل فيه، ما علينا ماشي مشكل. المهم normalement راه كتجيك واحد اللعيبة ديال la sécurité، ما علينا. دابا حنا هنا شنو كتجي كتكتب support بحال هكا. المهم انا غنكتبها لكم، ها هي غتلقاوها حتى في ال description. في ال mot de passe شنو كتجي دير؟ انا نوريك. حنا نكتبو ال mot de passe، كتجي كدير Orange O كبيرة بحال هكا Orange، هنا كتكتب Orange كبيره، كترجع نرجعو لل ticket. هنا normalement ال password اللي عاطينا هو هذا، عطينا ال user وعطينا ال password. لا، انت هنا شنو غادي دير؟ الناس هنا غادي نخليو هادشي. هنا غنجيو حنا لل MAC address، ها هي فين كاينه ال MAC address. كتاخد هاد الربعه الاخرين، يعني هاد الربعه les chiffres الاخرين هما باش كنخدمو حنايا. Je pense راه باينين، ها هما هاد الربعه الاخرين، soit كيكونوا ارقام كاملين، بعض المرات حروف كاملين، وفي الغالب راه كتلقى رقم حرف ولا جوج الحروف. مالين عندنا 97 6 C كبيرة، 97 6 C كبيرة، كنكتبوها بحال هكا. المهم انت راه كتكتب نيشان في هنايا support، كتكتب بحال هكا صغيرة و Orange. انا غنكتب لكم support وغنكتب لكم لتحت ديك Orange، ودوك ال MAC address الاخرين راه كديروهم من عندكم. كدير s'identifier، صافي، هنا راه كت connecta. الناس اللي داروا هاد support، تاكدوا وكتبوا ال MAC address صحيحه وما خدماتش ليهم هاد الطريقة هادي، راه غتلقى في ال description الطريقة ديال اللي ما كتخدمش ليك ال support، غتلقى فيها حتى هي فيديو شارحين الفرق بيناتهم وشارحين كيفاش تحل هاد المشكل. كتجي هنا كتدخل الانترنت، كتجي لهاد البلاصة ديال ال WAN هنا. المهم هنا normalement انا راه déjà هذا configuré تو. هنا راه كتلقى واحد اللعيبات اخرين كت supprimer هم كيما درت دابا supprimer. كدير créer nouvel élément، تجي هنا سمي اي سميه، انا كنسميه point d'accès بحال هكا، point d'accès. هنا كتجي لهاد ال type de lien كدير IP، صافي، كدير IP. هادشي هنا خليه كما هو، تاكد ان بحال هادشي. المهم انت ما تقيس والو، راه غتلقاه بحال هكا. كدير appliquer. Donc بين هاد القضية لا داعي لشي حاجة اخرى. كتجي هنا sécurité، كتجي sécurité كتلقى élevé، انت كدير هاد médium. يعني من الاحسن باش ما كتلقى، الا طلعتيها خليتها élevé راه ما ديرش شي مشكل، غير تقدر ت créer لك مشاكل au niveau ديال les appels في التليفون، يعني في الواتساب وداكشي. راه ما كتخليش هادشي هنا ما كتقربش ليه. كتجي نيشان liaison de port، كتجي هنا point d'accès. هنا راه شوف، هنا غطلع لك soit كتبتي point d'accès، كتبتي بوشعيب، كتبتي قدور، داكشي اللي كتبناه في هاد ال WAN هو اللي كطلع لك سميه. كدير tout allumer، كدير appliquer. كدوز لل côté الاخرى اللي هي réseau local. ال réseau local، اول حاجة كتجيو لل réseau local، كتجيو لهاد routing، هاد routing connexion WAN، كدير point d'accès هي الاولى باش كتعطي appel كيولي هو يسبقها. هنا ثاني هاد point d'accès راه على حساب السمية اللي كتبتي انت في ديك ال WAN في الاول. هنا كتجي WLAN، هذه هي بلاصة الويفي. Normalement الاخوان، هاد ال F 6600 B راه فيه الويفي 6. Ça veut dire quoi الويفي 6؟ الويفي 6 هنايا فاش غنجيو لهاد ال VLAN، راه ملي كتجي هنا ال SS هاد ال SSID 5، يعني الويفي ديال 5G كما كيسميو الناس، راه كتلقاه واخا activé. راه ملي نبغي ندير شي modification ما عنديش كيفاش نديرها. شفتوا الاخوان؟ الحل ديال الطريقة ساهله، يعني ما كتبدل هادشي اللي غديرو هنا غيتعطى لك. انا اش كنفضل، اش كنقول لك ليا ديما، دابا هنا غنبدلو مثلا السمية، هنا غنسميو مثلا ويفي الدار بحال هكا مثلا، ندير له سيدي 2.4 بحال هكا. من الاحسن دير هاد القضيه. هنا ال mot de passe اللي كيكون مكتوب في الظهر ديال الروتور كتحيدو. كتجي بحال هكا مثلا دير Maroc بحال هكا 2026 arobase بحال هكا. Mot de passe زوين فيه les chiffres صغار، les chiffres كبار، ولا بغيتي تزيد السرعة دير Maroc 2026 arobase مثلا زائد بحال هكا. احسن mot de passe تخدم به. هنا هاد ال SSID hide، يعني الا بغيتي تحيدو ما يبقاش يبان. هنا type de الناس اللي عندهم مشاكل، مثلا عنده شي device ولا عنده شي حاجة ما كتخدمش بشي système sécurité، راه كدير بغيتي تحيد له ال mot de passe، كدير pas de sécurité وكتهني راسك. المهم حنا غنخليو ال mot de passe. هنا une fois كدير شي modification كدير appliquer. حنا هنا راه م connecté ين بال câble، داكشي فاش كدير appliquer ما كيطرا والو. من الناس اللي م connecté ين بالويفي، راه فاش دير appliquer خاصك تخرج وتجي هنا لبلاصه الويفي وت connecta بالويفي. نرجعو لل config، شنو كنديرو هنا الاخوان؟ هادي هنا ها هو اللي جينا نشوفو، راه ها هو تبدل اوتوماتيك، واخا هو 5 جيجا هرتز طالع لنا 2.4. انا كنجي لهنا كندير activer، ياك؟ كيولي عندي هنا بحال كيولي طالق لك جوج ويفيات. ما علينا، هو دابا غيولي normal طالق ثلاثة الويفيات، غير جوج كيتشركوا بديك l'option الويفي 6 وجوج لهنا. كنجي كندير ويفي 5G بحال هكا، وكندير ثاني شي mot de passe. حنا نخليو هاد ال mot de passe ديالهم، انا غندير مثلا Maroc plus. donc واضحة هاد القضيه، درنا الويفي ديالنا هنا، صافي كدير appliquer، راه كيخدم automatiquement. ها هو عطاك راه validé. هنا غنرجعو للاخوان، الاول حاجة اللي هي ال config global، هادي راه الاخوان هادي راه عندها علاقة بالجيران. المهم هادي عقلوا عليها. المهم ها les channels، فاش نقولوا les channels راه ان شاء الله غادي تلقاو فيديو في la chaîne كيشرح كيفاش تختار احسن channel. المهم حنا غنختارو دابا الواحد هنا في 20 ميجا هرتز و 40، دير 40. وهادي parmi الحوايج اللي كنقول لكم، راه هاد ال routeur ال qualité ديالو زايده. هانتو راه عاطينا في 2.4 40، اللي هي صراحة كلشي ولا كيعطيها. كدير appliquer، كتجي تاني هنا فين كاين الاخوان différence، راه فيه 160 ميجا هرتز. وهادي نقدر نقول لكم راه قلال les routeurs في المغرب اللي فيهم هاد l'option هادي بهاد الفئة السعريه. الفئة السعرية ديالو راه نقدروا نقولوا presque ما كاينش، راه ما كاينش هاد الثمن هذا الاخوان في اللي فيه 160 ميجا هرتز. كتختار هذا. المهم من بعد راه غيكونوا فيديوهات تفصيلية ديال كل حاجة شنو الدور ديالها باش ما نطولوش الفيديو. هنا كتجي LAN، كتجي serveur DHCP، هذه هي اخر option. فاش كنجي هنا مثلا هذه 11، كندير 12 مثلا، هنا ندير 12 وهنا ندير 12. une fois غندير désactiver راه ما يبقاش يعطيني l'accès ندخل لهاد ال config هادي، كيولي يعطيك ال IP ال original. مثلا انت خدام CPE غيعطيك ديال CPE، خدام point d'accès مع شي روتور ديال ال fibre غتولي تدخل نيشان ال IP. donc ملي كنبغي نبدل ال mot de passe ولا شي حاجة كنعاود هاد les étapes كلهم à zéro. كتجي كدير désactiver، كدير appliquer، صافي راه غيبقى يدير فحال هكا الاخوان حتى soit كيخرج لك من la fenêtre، soit انه كيتحبس، يعني غيبقى يدور هذا ما غاديش يتحبس كاع، ولا غيخرج من ال fenêtre، ولا هاد اللعيبة كتحبس وصافي. راه donc في هادي كتطفيه وتعاود تشعلو. غا الاخوان واحد ال point، راه ضروري انك تكونيكطي داكشي في ال port ديال اللي فيه ال LAN واحد، ما تكونيكطيش في ال LAN 2 ولا 3 ولا 4. ال LAN 1 كدير، كتاخد من LAN واحد وكدير ال routeur principal ديالك. المهم هنا الا درنا rafraîchir غتلقاه مبقاش مكونيكطي. كطفيه وتشعلو وكتكونيكطيه مع ال LAN واحد كما قلنا الاخوان. شعلناه وكونيكطيناه مع ال routeur principal كما قلت لكم الاخوان، خصو يتكونيكطا هنا، يعني في هاد ال LAN واحد. هادي بالضبط هي فين كناخدو ال RJ 45 اللي كيجي من الروتور ديالك ال principal لهاد ال point d'accès اللي درنا لها ال configuration. غندير معاكم دابا test débit باش تشوفو. المهم انا راه كنت déjà درت test débit، هو راه مكونيكطي مع fibre optique ديال الاتصالات ديال 200 ميغا باش تشوفوها الاخوان. ال débit راه كيوصل نفس ال débit اللي كيعطي ال routeur principal نفسه، وبالاخص الناس اللي عندهم نوكيا وداكشي راه هذا كيخدم حسن، راه كيعطي qualité حسن. انا هادشي راه خدام غير بالويفي، راه ماشي بالكابل، للعلم باش الناس تعرف شنو كاين وصافي. انا هاد مكونيكطي غير بالويفي، ها هو هنا ماشي بالكابل الاخوان. هاد ال test ديال speed test، نمشيو حنا حتى لل test ديال fast. تقريبا راه نفس ال débit كيعطي فيهم بجوج. المهم هذا ما كان الاخوان، ديروا لنا abonner وخليو لنا الاخوان commentaire، واللي عنده شي تساؤل ولا اي حاجة بغى يعرفها من الناحية ديال هادشي ديال الويفي وداكشي راه مرحبا الاخوان، وكنشكركم على المشاهدة.